هل سئمت من السعال المستمر الذي لا يتحسن؟ قد يكون ذلك محبطا لك، ونحن هنا في هذا الفيديو سنذكر لكم هذه الأسباب التي قد تسهل معرفة علاج تلك الحالة من السعال المستمر. لذلك المرجو مشاهدة هذا الفيديو للآخر لتتعرفوا على الكثير من المعلومات المفيدة. فمن أسباب السعال المستمر تهيج الشعب الهوائية بعد البرد أو الإنفلونزا، وهو من أكثر أسباب السعال المستمر شيوعا التي يمكن التنبؤ بها، حيث يذكر الخبراء أنه بعد العدوى سواء بسبب البرد أو عدوى فيروسية تختفي معظم أعراض البرد بعد عدة أيام، لكن السعال يمكن أن يبقى لعدة أسابيع، لأن الفيروسات يمكن أن تجعل الشعب الهوائية منتفخة وحساسة جدا، وهذا قد يستمر لفترة حتى بعد اختفاء الفيروس. أيضا من أسباب السعال المستمر مشاكل صحية، ومنها الحساسية والربو، وهما من أسباب السعال المستمر الشائعة. فالبرد يمكن أن يسبب نوبة الربو، أيضا يمكن لارتجاع الحمض وانقطاع التنفس أثناء النوم أن يسبب السعال المزمن، ولحسن الحظ هذه الحالات قابلة للعلاج، لذلك يجب مراجعة طبيبك إن كانت لديك هذه الأعراض، على سبيل المثال ارتداد الحمض، أيضا الشخير بصوت عالي أو الاختناق ليلا أو الاستيقاظ المتكرر، أيضا النعاس خلال النهار. وللتغلب على السعال قم بالتخفيف من التوتر والعوامل التي تزيد من مرضك، لذلك احصل على قدر كافي من الراحة، على الأقل قم بالنوم من 7 إلى 8 ساعات يوميا. أيضا من الأسباب السعال المستمر عدم شرب ما يكفي من السوائل، فعندما تكون مصابا بالبرد أو الإنفلونزا ستحتاج إلى شرب المزيد من السوائل، والماء والعصير والحساء يمكن أن يساعدوا على تخفيف المخاط في مجاري أو مجرى التنفس. أما الكحول والمشروبات التي تحتوي على كافيين فهي بطبيعة الحال خيارات سيئة، فهي قد تتسبب أو تسبب الجفاف، وهو عكس ما تحتاجه عندما تكون مريضا. ويمكنك ترطيب الشعب الهوائية من خلال استخدام رذاذ الأنف المالح أو من خلال المرطب. من أسباب السعال المستمر الإفراط في استخدام رذاذ الأنف بدون وصفة طبية، حيث يمكن لرذاذ الأنف المضاد للاحتقان الذي يباع بدون وصفة طبية أن يخفف من مشاكل الأنف، لكن لا تستخدمها أكثر من 3 أيام، فالاستمرار قد يسبب تفاقم أعراض سوءا عند التوقف عن استخدامها. فهذه البخاخات تجعل أغشية الأنف تنتفخ، مما يؤدي إلى مزيد من الاحتقان والسعال. أيضا من الأسباب جفاف أو رطوبة الهواء، حيث يمكن للهواء الجاف خاصة في فصل الشتاء أن يسبب زيادة السعال. من ناحية أخرى يمكن للهواء الرطب أن يسبب الربو ويسبب تزايد نمو العفن والغبار، لذلك ينصح الخبراء بالحفاظ على الرطوبة في المنزل بنسبة 40 إلى 50%، سواء في الشتاء أو في الصيف. في النهاية إن استمر لديك السعال أو ازداد سوءا بعد أسبوع قم باستشارة الطبيب وتأكد من الحصول على العلاج المناسب. إذا كانت هذه حلقة اليوم، أتمنى تكون قد نالت إعجابكم. إذا كان لديكم أي سؤال أو استفسار لا تترددوا وقوموا بطرحه في التعليق، فأنا سأقوم بإجابتكم على أي سؤال لديكم، وشكرا.